بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذه الفيديو غادي نشوفوا لي زيكار دو كونفرسيون لا دوزيام بارتي. في لا فيديو اللي فاتت شفنا لا بروميير بارتي وشرحنا لي زيكار دو كونفرسيون باسيف. في هذه الفيديو غادي نشوفوا لي زيكار دو كونفرسيون اكتيف. هاد لا ديفينيسيون شفناها في لا فيديو اللي فاتت، قلنا بلا ما ان écart de conversion actif correspond à une perte latente, c'est une diminution des créances ou une augmentation des dettes. يعني إلا بغينا نشرحوا une perte latente ولا خسارة محتملة ولا كامنة، إلا بغينا نديرو الترجمة بالعربية هي soit une diminution تاع les créances، يعني les créances اللي كان يخص أننا نتحصلوا عليهم هذه ينقصوا، ولا لي دات اللي كانوا خصنا باش نخلصوهم هذه يطلعوا. يعني في لي دو كا عندنا une perte. C'est la même chose que les écarts de conversion passifs. كانوا عندنا deux cas. Le premier cas كانت la diminution تاع لي دات، و le deuxième cas كانت l'augmentation تاع les créances. وفي لي deux cas كان عندنا un gain اللي لاطون. نشوفوا le premier cas اللي هي la diminution تاع les créances. لو شيما نتاعنا هي هذه، عندنا ليكزارسيس ان وليكزارسيس اللي موراه هو ان بلس 1، وفي هاد لا دات كيكون عندنا لي طرافو دانفونتير. سوبوزون كو في لو 15 9 ان حنايا اون طونك انتربريز بعنا لواحد لو كليون اترونجي، سوبوزون ان كليون امريكان، بعنا له لا مارشانديز ب 5000 دولار، 5000 يو اس دي، ولو كور في لو 15 9 ان كان 1 دولار كيساوي 9.45 درهم. لو كور في لو 31 12 يعني في لا دات نتاع لانفونتير كان عندنا 1 دولار كيساوي لنا 9.30 درهم. دائما كان سوبوزيو بلا ما بعنا ا كريدي، وهذا الكريدي كيكون ا كور تيرم يعني ما يفوتش عام. دونك في لا دات نتاع لانفونتير لقينا بلا ما لو كور نقص. الا بغينا نشوفوا لا كريونس نتاعنا لي بيلي اون موني لوكال يعني بالدرهم، غادي نتلاقاو بلا ما لا كريونس في لو 15 9 ان كتساوي لنا 5000 يو اس دي، 5000 دولار في هاد لو كور اللي كان في هاد لا دات، يعني في لو 15 9 ان هو هذا عطاتنا 47250 درهم. في لا دات نتاع لانفونتير يعني في لو 31 12 لا كريونس لي بيلي اون ديرام كتساوي لنا توجور لا كريونس اون يو اس دي، هي هذه 5000 فوا لو كور اون فيغور على دات دانفونتير اللي هو 9.30. دونك 5000 9.30 عطاتنا 46500 درهم. كما كنلاحظوا لا كريونس لي بيلي اون ديرام نقصت من لو 15 9 حتى لو 31 12، يعني هنايا كان عندنا واحد لا بيرت اللي هي بروبابل، يعني بيرت لاتونت. دونك لا ديفيرونس اونتر هاد لي دو مونطون عطاتنا 750 درهم. هذه كتسمى écart de conversion actif et plus particulièrement diminution de créance. بالنسبه لا كونطابيليزاسيون هذه هي ليكريتور. كنديروا هنا في لو دي بي 3701 هاد لو كونت ديمينيسيون دي كريونس سيركولونت، و في لو باسيف كان كريديتيو لو كليون 3421 بلو مونطون نتاع ليكار اللي هو 750 ولوكيونس. في لي بيلي كنديروا انغيسترومون دو لا بيرت de change latente sur créance du client، و كنديروا لي زانفورماسيون اللي كيكونوا عندنا في لي بياس جوستيفيكاتيف. هنايا غير ليكريتور خص نفهموها. لو كليون بما انه في لو كريدي الا ان لا كريونس نتاعنا نقصت، لحقاش لو كليون كيطلع في لو دي بي وكينقص في لو كريدي. دونك درنا في لو كريدي يعني بحال اللي نقصت القيمه نتاع القيمه الاجماليه نتاع لي كريونس ب 750، و لا كونتر بارتي تاع هاد لو كونت هو لو كونت ديمينيسيون دي كريونس سيركولونت، يعني écart de conversion actif اللي لو كونت نتاعو 3701. في لو كان تاع لي زيكار دو كونفرسيون باسيف، يعني لي زيكار دو كونفرسيون اللي شرحناهم في لا فيديو اللي فاتت كنا كنوقفوا في هاد لو ستاد هذا. ولكن بما اننا هنايا كنهضروا على اون بيرت اللي بروبابل، وعندنا واحد لو برينسيپ اللي كيتسمى برينسيپ دو برودونس اللي كيقول لك بلا ما لا شارج doit être comptabilisée, doit être constatée dès qu'il y a une probabilité qu'elle survienne. يعني إلا كانت probabilité أن لا شارج غادي نتحملوها خص نديرو لا كونستاتاسيون تاعها ولا لا كونتابيليزاسيون ديالها. دونك بما أن هاد لا ديمينيسيون دي كريونس هي probable بالنسبة لينا كنزيدو لها واحد لا بروفيزيون. داكشي علاش درنا هنايا دوتاسيون او بروفيزيون بور ريسك اي شارج فينونسيير، و لا كونتربارتي 4506 بروفيزيون بور بيرت دو شونج، لحقاش قلنا بلا ما سوبوزينا هاد لا كريونس ا كور تيرم يعني ماشي فايته عام.
بنفس لو مونطون تاع ليكار اللي هو 750 درهم وكنديروا كونستاتاسيون دو بروفيزيون سور بيرت دو شونج توجور في لو 31/12 ان يعني في لا دات دانفونتير. دونك لا سيتوياسيون دو ديبار ديالنا في لا دات نتاع لو 15/9 كانت عندنا هي هذه لحقاش درنا 5000 في لو كور اون فيغور في لا دات نتاع لو 15/9 عطاتنا 47250 هي هذه. ولكن في لا دات نتاع لافونتير لو كور تبدل وكونستاتينا واحد لا بيرت اللي هي بروبابل داكشي علاش درنا في لو كريدي 750 هي هذه في لو 31/12 ولا كونتربارتي هي ديمينيسيون دي كريونس سيركولونت اللي هي écart de conversion actif بلو ميم مونطون في لا دات نتاع لو 31/12 ان. لو لوندومان يعني الغد عليه كنديرو لا كونتربارتي نتاع ليكريتور دونك كنديرو ديبي كليون au crédit diminution des créances circulantes كتسمى annulation de l'écart de conversion actif بلو ميم مونطون. كنديروا لا كونترباساسيون علاش لحقاش كما شرحت في لا فيديو اللي فاتت قلنا لا كونتابيليتي كتحاول تعطينا واحد ليماج فيدال على لونتربريز وحنايا في لو 31/12 من لاني ان كنديروا لي طرافو دانفونتير parmi les travaux d'inventaire كنديروا هاد لا كونستاتاسيون تاع لي زيكار دو كونفرسيون باش نشوفوا واش لونتربريز ربحت ولا خسرت يعني غير بروبابيليتي في دوك لي غان ولا لي بير دو شونج في دوك لي فليكتواسيون تاع لي باريتي دو شونج. داكشي علاش الغد عليه يعني في ليكزارسيس اللي جاي خصنا نديروا لا كونترباساسيون باش انوليو لي في ديال ديك ليكريتور اللي درناها في لو 31/12 من لاني ان. دونك هذه هي لا سيتوياسيون اللي كانت عندنا في لو 31/12 ان. لو لوندومان كنديروا لا كونترباساسيون تاع ليكريتور بلو ميم مونطون اللي هو 750 اون لوكورونس. الا كان تلاحظوا هنايا هاد لو كونط هادي il va être soldé هادي يمشي ما يبقالناش وهاد 750 هاي تمشي مع هاد 750 تبقى لنا لا كريونس دو ديبار يعني نتاع لا دات دو لوبيراسيون اللي هي لو 15/9 من لاني ان. في لو 31/12 من ان بلس 1 يعني في داك العام اللي موراه كنديرو لانولاسيون تاع لا بروفيزيون كنديرو في الديبي بروفيزيون بور بيرت دو شونج 45/06 وفي لو كريدي كنديرو 37/93 ريبريز سور بروفيزيون بور ريسك اي شارج فينونسيير بلو ميم مونطون اللي هو 750 انولاسيون دو بروفيزيون سور بيرت دو شونج. هاد ليكريتور هي ليكريتور اللي كتكون اون جينيرال ولكن او كور دو ليكزارسيس او كور دو ان بلس 1 راه كان داك لو بايمون افيكتيف نتاع لو كليون نتاعنا يعني خلصنا وفي ديك لا دات نتاع لو بايمون كان واحد لو كور. داك لو كور هو اللي يحدد واش ان حنايا كانت عندنا اون بيرت دو شونج ولا ان غان دو شونج. داكشي علاش منين لوبيراسيون يعني كيكون لو بايمون صافي لا دات ديال لو بايمون وخلصنا لو كليون يعني في لو 31/12 من ديك لاني ان بلس 1 صافي داك لا بروفيزيون اللي كونستاتيناها في لاني اللي فاتت ولات سون اوبجي يعني كنديروا لها لانولاسيون. هاد لوبيراسيون تاع لو غان ولا لا بيرت دو شونج ما درتهاش هنا لحقاش ما عندناش اكزومبل غادي نخليو حتى نديرو واحد لابليكاسيون باش نفهمو مزيان. نمشيو لو دوزيام كا اللي هي لو كان تاع لوغمونطاسيون دي ديت. توجور لو شيما تاعنا هي هادي عندنا ليكزارسيس ان و ليكزارسيس ان بلس 1 وهنا عندنا لو 31/12 من لاني اللي كيكونوا فيها لي طرافو دافونتير. سوبوزون في لو 17/8 من لاني ان حنا اون طونك انتربريز شرينا لا مارشانديز من عند واحد لو فورنيسور اللي هو ايترونجي سوبوزون بلا ما هاد لو فورنيسور اوروبيان وباعنا لا مارشانديز اللي القيمه تاعها 2000 اورو 2000 اورو ولو كور كان هو هذا في لو 17/8 1 اورو كيساوي 10.85 درهم. لو كور تبدل في لو 31/12 من لاني ولا 1 اورو كيساوي 10.9 درهم دونك لو كور طلع. الا بغينا نشوفوا لا ديت لي بيلي اون ديرام غادي نشوف تكون عندنا في لو 17/8 ان هي هذه 2000 نضربوها في لو كور اون فيغور في ديك لا دات هي هذه 2000 في 10.85 عطاتنا 21700 درهم. في لو 31/12 من لاني ان اون فا براتيكي سات باريتي دو شونج اللي هي 10.9 نضربوها في 2000 عطاتنا 21800 دونك هذه هي لا ديت اللي كانت في لو 17/8 وهذه هي لا ديت الا بغينا نابليكيو هاد لو كور في لو 31/12 ان دونك الا لاحظتوا هنايا لا ديت طلعت بواحد لو مونطون نتاع 100 درهم دونك هذا كيشكلنا ايكار دو كونفرسيون اكتيف et plus particulièrement augmentation de dette اللي القيمه تاعها en l'occurrence هي 100 درهم. بالنسبه لي زيكريتور كونطابل هما هادو
كنديرو فورنيسور في لو كريدي توجور فورنيسور كيطلع في لو كريدي دونك لحقاش هنا سي ان كا دوغمونطاسيون دو دات يعني بحال لا دات زادت على هنا داكشي علاش كنديرو فورنيسور في لو كريدي كتزيد تطلع القيمه تاع لا دات ب 100 ولا كونتربارتي هي augmentation des dates circulantes le compte نتاعها 3702 enregistrement de la perte de change latente. La même chose كينطبق على le cas ديال l'augmentation des dettes كيما شفنا في le premier cas تاع la diminution de créance كنديرو une provision لحقاش هذا هي خسارة محتملة une perte les probable. Donc كنديرو dotation provision pour risque et charges financières ou la contrepartie provision pour perte de change لحقاش قلنا بلا ما هاد la créance ولا هاد la dette هي une dette à court terme ما فايتاش عام بلو ميم مونطون اللي هو 100. Constatation de provision sur perte de change. Donc la situation de départ في 17 8 كانت عندنا 21700 في لو كونت فورنيسور و في 31 12 من لاني 1 بما ان لو كور تبدل لا ديت طلعت ب 100 لحقاش عندنا واحد الخساره يعني محتمله ولا كونتربارتي ديال هاد ال 100 هي 3702 augmentation des dettes circulantes le même montant اللي هو 100. La même chose بالنسبه لو كا ديال l'augmentation des dettes الغد ليه يعني في لو 1 من لاني 1 بلس 1 كنديروا لا كونترباساسيون ديال لوبيراسيون اللي درناها في لو 31 12 من لاني 1 كنديروا في الديبي لو فورنيسور وفي لو كريدي augmentation des dettes circulantes بلو ميم مونطون كنديروا annulation de l'écart de conversion actif. Donc il a بغينا نشوفوا l'effet ديال هاد لوبيراسيون في لو 31 12 من لاني 1 لو كونت فورنيسور كان فيه هادشي من بعد ما كونستاتينا هاد لو مونطون في لو 17 8 وهاد لو مونطون في لو 31 12 وكان عندنا هاد لو كونت بهاد لو مونطون نتاع 100 بما ان درنا لا كونترباساسيون دونك في لو 1 1 من لاني 1 درنا في الديبي 100 بالنسبه للفورنيسور وفي الكريدي 100 بالنسبه لاوغمونطاسيون دي ديت سيركولونت دونك هاد لو كونت هادي يتسولدا 100 مع 100 يتمشي وهاد ال 100 مع هاد ال 100 يتمشي وتولي لنا 21700 يعني لا سيتوياسيون دو ديبار يعني لا سيتوياسيون في لا دات نتاع لو 17 اوت من لاني 1. لا ميم شوز عاوتاني في لو 31 12 من لاني 1 بلس 1 كنديرو لانولاسيون تاع لا بروفيزيون لحقاش غادي تولي سون اوبجي كنديرو في الديبي بروفيزيون بور بيرت دو شونج يعني درنا لا كونترباساسيون يعني غير قلبنا لي زيكريتور وفي لو كريدي كنديرو ريبريز سور بروفيزيون بور ريسك اي شارج من بعد ما درنا في لو 31 12 من لاني 1 dotation sur provision pour risque et charges financières le même montant اللي هو 100 وكنديرو annulation de provision sur perte de change كما قلت لكم كاينين دي زوبيراسيون اللي كيصراو في الوسط نتاع لاني لحقاش كيكون داك لو فورنيسور كنكونوا خلصناه وبداك لو كور فاش خلصنا هذاك هو اللي يحدد واش عندنا ريالمون ان غا ولا اون بيرت دو شونج دونك هادشي غادي نشوفوه من نديرو واحد لو كا دابليكاسيون. الا بغينا نديرو ريكابيتولاسيون تاع هاد لي كونط اللي خدمنا بهم غادي نخدمو بايكار دو كونفيرسيون اكتيف و ايكار دو كونفيرسيون اكتيف اليمون سيركولون هذا غادي نتلاقاوه في 27 والاخر غيتلاقاوه في 37 في البلان كونطابل. ليكار دو كونفيرسيون اكتيف فيه زوج فيه لا ديمينيسيون دي كريونس ايموبيليزي 271 و اوغمونطاسيون دي ديت de financement في 272. La même chose بالنسبة les écarts de conversion actifs éléments circulants غيتلاقاو في 3701 diminution des créances circulantes و 3702 augmentation des dettes circulantes يعني أن هنايا هاد لي كونت باش نخدمو بهم منين كتكون عندنا سوا créance immobilisée ولا dette de financement يعني des créances à long terme ولا des dettes à long terme يعني أكثر من عام. هنا فوقاش كنخدموا بهاد لي كونط مي كتكون عندنا واحد لوبيراسيون لي ليي او زيليمون سيركولون يعني سوا كريونس سيركولونت سوا ديت سيركولونت يعني قل من عام. بالنسبه لا بروفيزيون كنديروا لا كونستاتاسيون هكذا في 63 93 دوتاسيون او بروفيزيون بور ريسك اي شارج فينانسيير كنديروا لو مونطون في الديبي او في لا كونتر بارتي كنديروا في لو كريدي provision pour perte de change 15 16 ou la provision pour perte de change 45 06 45 06 donc ça dépend de
l'opération الا كانت l'opération à long terme يعني كانت liée لواحد l'élément اللي كيكون à long terme soit dette de financement soit créance immobilisée يعني اكثر من عام كنخدموا ب 15 16 يعني provision pour perte de change لحقاش اكثر من عام. الا كانت liée à un élément circulant كنخدموا ب 45 06 لحقاش à court terme يعني قل من عام. le montant كيكون في le crédit. بالنسبه لانولاسيون نتاع لا بروفيزيون يعني في لا دات دانفونتير من العام اللي جاي كنديروا لا كونترباساسيون. لا كونترباساسيون كتكون في 73 93 ريبريز سور بروفيزيون بور ريسك اي شارج فينانسيير كيكون لو مونطون في الكريدي. ولا كونتربارتي كتكون 15 16 ولا 45 06 بروفيزيون بور بيرت دو شونج يعني سا ديبون دو لوبيراسيون و لو مونطون كيكون في الديبي. دونك باش تكون لانولاسيون نتاع لا بروفيزيون.